انا اكيد تزوجت مع المرحوم 10 ايام من بعد، تما كنت عاد عروسة. هي المرحوم قال لي نتفاهمونيش، انا تينا ليك عاد عروسة وماشي اللي يجي تبدا على نحكي لك حالة بلاك. هي وتبدا مخشبه بالضحك الهبيله، يقولوا هاد العروسه تاينك هبيله، حضي راسك حشويه، تبت راسك، عمل الهمه على رايسات. عليا هذه جاتني واعره بزاف، قلت له معليش ما غير حاله بلا غير حاله بلا نحكي هادي والو، خاصك تكون يابسه، عمل الهمه شويه شنو نهار هو حل فمك. عارفه بنعمل كيش نعمل كيش نعمل، سيت زعما نعمل على اسم قالي. النهار ختنتي عرفت حباباتها وجاو باش يشوفوا العروسه الجديده، شكون هاد العروسه الجديده؟ هي انا. هي جات وحده كي قعدوا هم ياكلوا في الكاطو، هات لي كي اسمك وانا خايفه على حتى نحل فمي، قلت لها هكذا. الاخرى بقاو غير يتغامزوا بيناتهم اسمي هادي. عاود الاخرى قالت لي تينا بنت من لا سمن اون، خايفه انا نحل فمي. هي سمعت الاخرى قالت لها هاني بان لي هادي بكوشه، قلت لها حتى طرشه ماشي غير بكوشه. انا نهار اللي جيت نزوج مع المرحوم ايوا كنت نحوس، كانوا يحوسوا لي على هذيك الشاشيه اللي عملوها فوق الراس الارفطان باش نلبسوا الشاشيه. ايوا ونحوس حتى وحده ما حبت تسلف لي، قال كاسيدي هما يلبسوا الارفطان، تسمى هما يلبسوا العروسه ما تلبش. انا عمي حرام ماشي حرام عليكم، وانا مغبونه بنعمي كيش نعمل. عمتي الله يرحمها قالت لي ما تغبن راسك ما والو، قالت لي انا ندبر عليك. هي وجابت لي حشاشيه، انا نوري لكم هاد الشاشيه كيش عامل. هذه هي الشاشيه اللي لبستها نهار عرسي، ما هاد الشاشيه كعارف الدنيا مخلوعه وحبوا كامل زعما يعملوا كيفي، حبوا ينحيوا هذيك الشاشيه تاعهم يعملوا هذا تم الله تماك تموتوا، هذه كاينه غير العروسه. هي وجا داخل العرس، هي وكي شافني واسم هاد الحماق، بصح ما حبش يبين خاطر زعما العرس ديالو ما يعملش تبهديل. هو جا داخل هكذا هايدا، هي قال لهم اطرقوا هذيك الغنايه. ايوا واش نعملوا ما غنايه، انا نوريكم ما غنايه. شطحوا قلت له والله العظيم انت ماشي بحالهم ماشي بحالهم. حلوات ميست باللي عروستي كانت تحبني بزاف شهر، وهي تجي للدار وتطيب وتسقد وعارف الدار كانت تشعل شهر وهي ماشية. هي وانا غير بيني بين راسي قلت هادي ماشي نورمال، الا ريها زعما تهلا فيا ولا كاينه حاجه ما عرفتش حابه تقولها لي، ما بينت لها والو. هي كيفات داك الشهر نهار جات قالت لي ما زعما عندي حل هضره معاك، قلت لها هضر لي احنا ديك قدامي غير هضر. قالت لي مالك عارفه زعما ريك كبيره، قلت لها بنيتي عمري ما قلتلك راني صغيره. قالت لي ما زعما وبنادم كي كبر قلت لها هيموت قولها وما تخافش. قالت لي زعما ما مكتبش عليك ماذا بيا زعما بصح راني خيفان نقولها لك، اش بك اسم ماذا بيا الله يخليك زعما الله يخليك بلا ما يبقاش خاطرك زعما ماذا بيا تماركي لي حاجه على اسمي.
وانا خفت تقولك تاينا كنماركي لهاد الدار على اسمها وطردني وتوتنت عندي ودار العجازة بصح من رحم خفت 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 بديت نرعش بصح ما بينت لها والو والو كنت مهدنا قلت لها قولي اسم خاص كنماركي لك على اسمك قلت لي ما زعما الله يخليك زعما راني عارفه انا عزيزه على قلبك لا باينه عزيزه على قلبي بزاف قالت لي مدابيا زعما كنت ماركي لي لا كوكوط على اسمي قلت لها ماركي لك لا كوكوط ماركي لك حتى الزربون ماشي غير لا كوكوط باش هكذا طيبني انا بنيتي ما تبقاش غير هما والسوحة والتوضيح تقعد حشويه وطيب قالت لي واما انا قلت لك هكذا ماشي باش تقعد تعاير فيا لا بنيتي مانيش نعاير فيك راني غير نفكرك بعيوبك هذا ما كان حنهار عروستي عرضتني قالت لي ما هادي شحال ما قعدناش جميع كان تجي نشربوا القهوه وندردشوا شويه ايوا قلت لها بالنيه دابيا حتى انا نقعدوا شويه جميع كل وقت راه الواحد من جهته هادي ماشي دنيا ايوا مشيت زعما عملت الكاطو ايوا رحنا قاعدين شويه شويه عاود قالت لي ما مانيش عارفه خطرات كي شغل ودنيه تكون تزمر مانيش عارفه يقولوا لك الموت كنت تخمم فيا بوها بنيتي حتى الموت ولا تخمم خلي الدنيا تخمم في هذا الهم اللي راهم عايشين فيه وهذا الجهل اللي راهم عايشين فيه وهذا الحسد اللي راهم عايشين فيه خلي الدنيا تخمم خلي الموت ترونكيل تعرف علاش ودني كري هاد الزمر ماشي الموت هداك لاغبيتخ راح يزمر لك ويقول لك انطلع نوض تخمل ونوض تعمل الميناج ونوض تحدد ونوض ورتيلا اللي ريحه في السقف بنيتي اسم هذا سمعت فهمت هداك زعما الميساج تاع لاغبيتخ قلت لي ما واش دخل لاغبيتخ في ودنيا قلت لها بنيتي ما صابش الخدمة في الطيغة تاع الفوت نتحف ودنيك ما فيها والو بنيتي ايوا نوض شطرح شوية نوض